يا مدور عيوب خلق الله وكلك عيوب، ابدأ بنفسك وعقبه دور عيوبها، محد في هالكون كامل غير من شلهبو، وراك تبحث خوافيها وعذروبها، ما انت بولي تحاسبهم ولا انت مغصوب، ان ما خسرت الصداقة تكسب ذنوبها، الظن له وجه متسامح ووجه شحوب، والناس ما تعرف اللي داخل قلوبها، احد يجي صادق الكلمة والاخر كذوب، وناس ترزز بثوب ما هو بثوبها، واحد طريقة كلامه عن صفاته تنوب، بعض الاوادم تبين لك من اسلوبها، وبعض المجالس مدارس والكلام محسوب، والبعض منها نصيحة لا تجي صوبها، الاولة بالوفاء والمرجلة والشبوب وقلوبها لها وما كلها ومشروبها، والثانية بالهروج الكاذبة والذنوب، لو ما لقيت من تخمه تاكل جنوبها، احرص على من يميزها بياض القلوب، على السجية تواضحها وما جوبها، محبوب لا زرتها وابشر بصدر الرحوب، وان غبت عنها ترى ما زلت محبوبها، واتعب على من يدلك لا فقدت الدروب، لا ضيقت يدعس لك الضيقة ومندوبها، واللي تظنه بيفزع لك وسجل هروب، سجل عليها القطاعة واعلن حروبها، وافطن لنفسك اتعرضها كبار الجيوب، لا شفت قشر السوالف ساد منسوبها، وانحاشك الظلم لا تجزع ولا انت مغلوب، النفس لا بدها ترضى بمكتوبها، تأكد الصدق لو يقعد سنين محجوب، تشرق لها الشمس مهما طول غروبها، ودع الخلايق الخالقها وخلك طروق، ترى التجاهل علاج النفس وحبوبها، من راقب الناس وعيونه عليهم تجوب،